راديو أزاد، أحلى الأوقات. مساء الخير على كل متابعين راديو أزاد. معاكم منى من مطبخ موني في المطبخ. هكون معاكم كل اتنين ان شاء الله الساعة 1 مساء. ايه رأيكم يا بنات في الجمال اللي قدامكم دي؟ بجد الطعم وهم وتحفة وبسيطة جدا. عارفة كده لما تبقي قاعدة زهقانة كده وعايزة تاكلي حاجة حلوة ومش عارفة تعملي ايه، او عايزة تعملي حاجة حلوة كده بمكونات بسيطة وبطريقة بسيطة؟ الطريقة دي جميلة جدا، حاجة كده ما بين الكيكة وما بين البسبوسة، حاجة كده سلسة وبسيطة وطعمها فعلا لذيذ. والقمر اللي بكلمك عليها دي هي كيكة البسبوسة. عايز تعرفي الطريقة والمكونات؟ فاصل وارجع لك تاني. ورجعت لكم بعد الفاصل. وهنا يا بنات المعيار عندي بالكوباية مش بالجرامات، عشان في ناس كتير اشتكت ان هي مش بتحب الجرامات، فهنبدأ المكونات بتاعتنا بالكوباية. معايا نص كيلو دقيق سميد، وهحط عليه معلقة بيكنج باودر، معايا كوباية سكر، ودي كانت المكونات الجافة. المكونات السايلة كوباية زيت وكوباية لبن و3 بيضات، وبدال في بيض طبعا في فانيليا. وعندي المكون الأخير وهو المكون ده اختياري، نص كوباية جوز هند. لو انت مش بتحبي جوز الهند او مش حابة تضيفيه، دي حاجة بالنسبة لك اختيارية، بس بيدي طعم للكيكة بتاعتي، بيبقى خليها طعمها هش كده وجميل وفيها طعم جوز الهند، لان الكيكة بتاعتي يا بنات هنا ما بين البسبوسة وما بين راديو الكيكة. أزاد، أحلى الأوقات. أنت لسه بتسمع راديو وبعد كده يا أزاد، بنات هبدأ أحلى طريقة التحضير. الأوقات. وطريقة التحضير عندي أنت سهلة لسه جدا بتسمع وبسيطة، راديو بدون أزاد، مضرب بيض أحلى وبدون خلاط. الأوقات. هجيب بولة وهبدأ احط فيها المكونات بتاعتي. هحط اول حاجة كوباية سكر ومعاها 3 بيضات، هقلبهم مع بعض كويس جدا لغاية ما يختلطوا ببعض. واول ما هيختلطوا ببعض هبدأ اضيف عليهم كوباية الزيت، وبرضو كل المكونات هقلبها في بعض عشان تتداخل مع بعضيها. بعد كده هضيف عليها كوباية اللبن، هقلبهم كويس جدا. اول ما يتقلبوا معايا هبدأ اضيف عليهم السميد. هتحسي ان المكونات او المادة السائلة بتاعتي كتير، ما تخافيش، السميد من النوع دي اللي بيشرب المواد السائلة كلها، وبعد كده القوام بتاعها هيتقل. وزي ما انتي شايفة يا قمر اهو القوام بتاعي بدأ يتقل. هبدأ اقلب كل المكونات بتاعتي مع بعضيها كويس. بس احنا زي ما اتفقنا قبل كده، في اي كيكة بدل ضفت عليها المواد الجافة زي سواء دي ابيض او دي سميد، مش بقلب كتير عشان ما تهبطش مني. اول ما المكونات بتاعتي هتدخل في بعضيها هوقف تقليب على طول، وهبدأ احضر الصينية بتاعتي. انا بحب يا بنات احط في الصينية ورق زبدة. في بنات كتيرة سألوني ورق الزبدة هل انا بدهن الصينية؟ بدهن الصينية الاول زيت او سمنة، اي مادة دهنية اللي انتي تفضليها. بعد كده هتحطي عليها طبقة او ورقة الزبدة، وبرضو بتدهنيها تاني مادة دهنية. وبكده الصينية عندي بتكون جاهزة. هفضي فيها كل المكونات بتاعتي، هخبطها خبطتين كده عشان اخرج منها الهواء. وبعد كده هدخلها الفرن لمدة تلت ساعة على درجة حرارة 180 درجة في الرف اللي في النص. وبعد كده يا قمروت هبدأ احضر الشربات. الشربات عبارة عن كوبايتين مية عليهم كوباية سكر، هحطهم على النار. اول ما هيغلي هضيف عليهم نص ليمونة. وهنا يا قمرات شكل الصينية بعد ما طلعت من الفرن. هيكون الشربات عندي لسه دافي والبسبوسة عندي لسه خارجة من الفرن. هبدأ ازقيها بالشربات، بعد كده هغطيها بورق فويل او بصينية زي ما تحبي عشان تفضل عندي طرية. طبعا هي مش هتبقى بتنزل شربات كتير، بس هيبقى الشربات ده مديها طراوة كده. وبعد كده بعد ما تبرد شوية هبدأ ازوقها او اضيف عليها من فوق الوش كده للشكل، يعني للتجميل والتزيين، دي حاجة ترجعلك. هضيف عليها جوز هند. انا هنا مستعملة المنخل بتاع دي، انا مش قصدي طبعا انخل الجوز الهند خالص، بس عشان خاطر اوزعه كويس. مفيش عندك المنخل مفيش مشكلة، وزعيه بايدك. بس انا هنا قلت اعمل حركات كده لزوم الايه، الشياكة والتصوير.
وبس كده يا قمر هقطعها عبارة عن مربعات صغيرة، وبعد كده هضيف عليها حابة تضيف عليها مكسرات من فوق كده كشكل او سوداني. انا هنا كان عندي اللي هي الفواكه المجففة الصغننة دي، وضفتها عليها، بتدي برضو شكل حلو في التقديم. وكده يا قمر خلصت حلقتنا، بس ما خلصتش وصفاتنا. انتظروني في وصفة جديدة وطبخة جديدة مع مني في المطبخ كل يوم اتنين على راديو أزاد. راديو أزاد، راديو أزاد، راديو أزاد، راديو أزاد، راديو أزاد.